السلام عليكم أصدقائي التلاميذ ومرحبا بكم. اليوم إن شاء الله غادي نقدم لكم طريقة مختلفة عن الطريقة الأولى في الشرح اللي نتمنى تنال الإعجاب ديالكم، ونبغيكم تخليو لي كومونتير ديالكم لتحت حول هذه الطريقة اللي غادي نستعملها. هذا ما كيعنيش بأننا نتخلى على الطريقة السابقة، مي هذه تكون طريقة اللي هي إضافية فقط ليس إلا. ونمروا لو كور ديالنا اللي تعطلت عليكم بزاف به. غادي نحاول نحط لكم في نهايه هذا الاسبوع 3 ديال لي كور اللي هو لا droite دو لو بلان، وغادي نشوفوا لي بولينوم وكذلك لي زيكواسيون اي لي زينيكواسيون. ونبداو على بركه الله بلا droite دو لو بلان. عندنا في هذا لو كور هذا غادي نشوفوا سي بارتي. لا بروميير بارتي سي لي تيب دو روبير، غادي نتعرفوا على الانواع ديال لي روبير وكل واحد شنو كنسميوه. ومن بعد غادي نشوفوا لي كوردوني دان بوين اي لي كوردوني d'un vecteur كيف كتشوفوا معايا هنايا. Dans la troisième partie on va voir une condition de collinéarité de deux vecteurs وغادي نتعرفوا على شنو هي الديتيرمينون. من بعد نشوفوا الريبريزونطاسيون باراميتريك اي ليكواسيون كارتيزيان دو droite، وفي الاخير غادي نشوفوا بوزيسيون ريلاتيف دو droite. ونبداو على بركه الله بلي تيب دو روبير. انا وضعت لكم 4 figures. Pour la première figure هنا كنشوفوا بلي لاكس دي زابسيس اللي هو الاو اي، هذا هو لاكس دي زابسيس ياك. بالنسبه لاكس دي زوردوني اللي هو او جي، اللي هو محور الاراتيب او جي. هنا كيف كنشوفهم، يعني هذا الرمز هذا شنو كيعني ديال التعامل اللي بالفرنسيه، يعني غنقول بلي لي دو زاكس سون بيربونديكولير، يعني هاد المحورين متعامدين. زائد عندي كذلك بان المسافه او اي، هذه يعني كتشوفوا هاد المسافه او اي تخالف المسافه او جي، يعني ما كيتساواوش ياك. يعني شنو نسمي هاد الروبير؟ هاد الروبير كيتسمى ان روبير اورتوغونال. ان روبير اورتوغونال يعني نكتب لكم هنايا ان روبير اورتوغونال، خصنا نعقلوا عليها اورتوغونال. Pour la deuxième figure كنلاحظوا بان les deux axes c'est aussi perpendiculaire، يعني محور الافاصيل والمحور ديال الاراتيب كذلك متعامدين. شنو نكتب؟ l'axe des abscisses اللي هو la droite OI et l'axe des ordonnées c'est la droite OG sont perpendiculaires، متفقين يعني متعامدين. وكذلك كنلاحظ بان la distance OI c'est égal à la distance OG égale 1، متفقين؟ la distance OI égale la distance OG égale 1. اللي كتحقوا ليها جوج ديال الشروط شنو كنقول؟ ان روبير اورتونورمي، عقل عليها اورتونورمي، متفقين؟ ان روبير اورتونورمي. غادي نمر للحاله الثالثه اللي هي هذه، وعندنا لا فيغور نيميرو 3. هنا كنلاحظوا بان les deux axes ne sont pas perpendiculaires، يعني l'axe des abscisses et l'axe des ordonnées ماشي متعامدين، يعني مكاينش التعامد عندي انا هنايا، هادو راه مكاينش التعامد هنايا. صافي متفقين؟ يعني قد يبان لكم راه كاين واحد شويه ديال التعامد، ولكن هنا راه ما عنديش تعامد. يعني شنو غادي نقول؟ بعدا اول حاجه قلنا بان les deux axes ne sont pas perpendiculaires، زائد هنا كنشوف بان عندي لا ديستونس او اي، يعني لا ديستونس او اي ايغال لا ديستونس او جي ايغال 1. عندي هاد لا ديستونس هادي كتساوي هاد لا ديستونس اللي هي 1، متفقين؟ لا ديستونس او اي ايغال لا ديستونس او جي ايغال 1. شنو نسمي هاد لو روبير هذا؟ سي ان روبير نورمي، ان روبير نورمي. صافي. بالنسبه للحاله الاخيره pour la figure numéro 4 هنا كنلاحظوا بان les deux axes ne sont pas perpendiculaires، وكذلك la distance OI c'est différente que la distance OG، يعني بان المسافه OI كتخالف المسافه OG، والمحور الافاصيل كيخالف المحور ديال الاراتب، يعني ماشي متعامدين. شنو غادي نقول؟ بان شنو نسمي هذا لو روبير؟ c'est un روبير du plan، متفقين؟ هو معلم في المستوى فقط. باقي نكونوا فهمنا شنو هما لي تيب دو روبير، متفقين؟ دابا ندوزو لي كوردوني دان بوين اي لي كوردوني دان فيكتور، ونمروا لا دوزيام بارتي لي كوردوني دان بوين اي لي كوردوني دان فيكتور. في هذه الفقره هذه ان شاء الله غادي نشوفوا كيفاش غادي نلقى
الاحداثيات ديال النقطه والاحداثيات ديال المتجهه. غادي نبدا بالنقطه هي الاولى، يعني غناخذ واحد البوان ام كيلكونك qui appartient à le plan P. يعني ام كتنتمي للمستوى بي، وبالنسبه للمستوى بي اللي عندي هنايا هو هاد لافوي اللي كتشوفوه هنايا، هذا هو المستوى بي. الا خديت اي بوان ام من هذا المستوى، يعني كما كانت مثلا ناخذ انا هنايا، يعني هذه البوان ام، فان هذا البوان ام عندها دي كوردوني. شنو هما لي كوردوني ديالها؟ غادي ندير، يعني غندير لا بروجيكسيون اورتوغونال. لا بروجيكسيون اورتوغونال هو الاسقاط العمودي على لاكس او اكس سور لاكس او اكس، سي لاكس دي زابسيس اللي تعطينا، اللي هي شنو نسميها اكس، واحد لو نومبر اكس. وسور لاكس دي زوردوني غادي تعطينا ان اوتر نومبر اللي نسميه اللي هو ايكغيك. يعني لو بوان ام عندها دي كوردوني اكس اي ايكغيك. الا بغيت نعبر على البوان ام بطريقه اخرى، بامكاني نكتب لو فيكتور او ام اللي غادي يكون هو، يعني كنكتب هاد الاكس، يعني كنلقى الاكس اللي كاينه في لاكس دي زابسيس، وعندنا لاكس دي زابسيس عندنا لو فيكتور او. غادي نكتب او ام، لو فيكتور او ام اللي هو اكس فوا لو فيكتور اي بلس ايكغيك فوا لو فيكتور جي. متفقين؟ ونمروا لي كوردوني دان فيكتور. كومون ديتيرميني لي كوردوني دان فيكتور ا بي. كيفاش غادي نحدد الاحداثيات ديال المتجهه ا بي؟ غادي نوريكم كيفاش، وفي الاخير نكتبوا العلاقه اللي بامكانكم تطبقوها مباشره في التمارين. غادي ناخذ ان فيكتور دو بلون بحال هكا، هذا هو لو فيكتور ا بي، ياك ا اي بي. يعني اول حاجه شنو قلنا؟ بور ديتيرميني لي كوردوني دو ا غادي ندير لا بروجيكسيون اورتوغونال، تعطينا هنا اكس ا، ياك، وهذه هي شنو نسميها اللي هي ايكغيك ا. بالنسبه لبي شنو غادي تكون؟ اللي هي اكس بي اي ايكغيك بي. يعني شنو غادي يكون عندي انا؟ شنو هما لي كوردوني دو ا بي؟ هاد المسافه هادي، يعني هاد المسافه هادي ملي نحسبها هي اللي نحطها هنايا، وهاد المسافه هادي ملي نحسبها هي اللي نحطها هنا. كيفاش نحسب هاد المسافه من اكس ا حتى لاكس بي؟ يعني باش غادي نحسبها، شوف معايا كي غادي ندير. يعني ناخذ هاد المسافه كامله، ياك، يعني هاد المسافه كامله شنو هي؟ اللي هي اكس بي بطبيعه الحال، هي اكس بي، ياك، هي اكس بي. هاد المسافه كامله من هنا حتى لهنا اللي هي اكس بي، ونقص منها، وغادي نقص منها هاد المسافه. قلت ناخذ هاد المسافه كامله اللي هي اكس بي، ونقص منها هاد المسافه اللي هي اكس ا، اكس بي ناقص اكس ا. وبهكا نكون حددت شنو هي هاد المسافه هادي. صافي متفقين؟ وغادي ندوزو دابا باش نحدد شنو هي هاد لا ديستونس. غادي ناخذ اللي هاد لا ديستونس كامله، وغادي نقص منها هاد لا ديستونس هادي. يعني الا خديت هادي كامله ونقص منها هاد لا ديستونس غنحصل على هادي. واش واضح؟ يعني نكتب شنو هي غتكون اللي هي ايكغيك بي، اللي هي ايكغيك بي موان ايكغيك ا. واش متفقين؟ خصنا نعقلوا على هاد الغولاسيون. دونك لو فيكتور ا بي بور ديتيرميني لي كوردوني دو فيكتور ا بي سي اكس بي موان اكس ا اي ايكغيك بي موان ايكغيك ا. متفقين؟ وندوزو دابا نشوفوا. دابا نعطيكم علاقات اللي خصكم تعقلوا عليهم. غادي ندوزو نشوفوا لي كوردوني دو ميليو دان سيغمون، يعني الاحداثيات ديال منتصف قطع. مثلا لا خديت، يعني انا خديت ان سيغمون ا بي، ياك، وكان عندي انا اي اللي هو لو ميليو دو سيغمون ا بي. متفقين؟ بغيت لي كوردوني دو ميليو ا بي. شنو غادي يكون لي كوردوني دو اي؟ خصني نعقل عليها لاننا نستخدمها في التمارين بزاف. سي اكس ا بلس اكس بي sur 2. Et pour les ordonnées, c'est YA plus YB sur 2. واش متفقين؟ هذه خصنا نعقل عليها كذلك. دابا غادي ندوز، لا بغيت نحسب لا ديستونس ا بي. لا ديستونس ا بي، وما ننساش راه عندي انا في المعطيات عندي الاكس ا وعندي الاي ا، وكذلك بي
راه عندي الاكس بي اي ايكغيك بي بهادو كيتعطاو كمعطيات في الاول. دابا بغيت نلقى شنو هي لا ديستونس ا بي. لا ديستونس ا بي يعني اللي بغيت نقول لكم باش تبقاو عاقلين عليه، بالنسبه لا ديستونس ا بي ممكن ليا نطبق هاد العلاقه حتى يكون عندي ان روبير orthonormé. Un repère orthonormé. Ça تحقق ليا بان les deux axes sont perpendiculaires et la distance OI égale la distance OG égale 1. عادي يمكن ليا نطبق relation de la distance. C'est la racine de xb moins xa le taux au carré plus yb moins ya le taux au carré. متفقين؟ نمروا لا troisième partie condition de collinéarité de deux vecteurs. وغادي نتعرفوا على اول حاجه شنو المعنى ديال déterminant. غادي نعطيكم deux vecteurs pour le premier vecteur sur U de coordonnées x y et le vecteur v de coordonnées x' et y'. pour déterminer le déterminant يعني باش نحدد شنو هي لو déterminant ديالي. le déterminant يعني كرمز لي هكا اللي هي det de uv de uv déterminant de uv c'est égal à ندير هكذا يعني ندير هاد الترميز ونكتب الاكس هنا والايكغيك هنا وكذلك اكس بريم اي ايكغيك بريم. شنو تكون تساوي لنا اللي هي اكس هي اكس فوا ايكغيك بريم موان عقل على الموان موان y fois x'. هذه هي لو ديتيرمينون. نعطيك ان اكزومبل، شوف معايا ليكزومبل. غادي ناخذ مثلا لو u اللي هي 1 2 et v c'est -2 et -3. le déterminant de uv شنو تكون c'est 1 2 et -2 -3. يعني اول حاجه تنكتبهم هكذا ونكتب 1 fois -3 ياك 1 fois -3 الموان ديال الغولاسيون ديال القاعده اللي عندي 2 fois -2 2 fois -2. لا تعطينا في الاخير شحال اللي هي 1 fois -3 c'est -3 moins fois moins c'est plus 4. Ça nous donne -3 plus 4 c'est 1. متفقين؟ دابا تعرفنا على شنو هي ديتيرمينون كيفاش كنحسبوها. هنا عطيتك كونديسيون دو كولينياريتي دو دو فيكتور، يعني امتى كنقول بلي دو فيكتور سون كولينيير، يعني امتى تيكونوا كولينيير مستقيميان، يعني تنقول متجهتين مستقيميتين او دو فيكتور كولينيير، يعني امتى كتكون U سي كولينيير افيك V. متفقين؟ يعني امتى تكون هذه امتى غادي تكون في حالة اللي حسبت لو ديتيرمينون دو UV ولقيتها ايكالا زيرو، يعني ان فوا لقاها راه كتساوي لنا زيرو غادي نقول بلي U et V les deux vecteurs U et V sont collinéaires. ونمروا لا quatrième partie représentation paramétrique d'une droite. كيفاش غادي نلقى هاد لا ريبريزونطاسيون بارامتريك دون دروات؟ بعدا اول حاجه اللي خصنا نعرف بلي اون دروات بلي شاك دروات دو بلون ديفيني معرف باش بان بوين بنقطه اي ان فيكتور ديريكتور اللي هو المتجه الموجهه. فيكتور ديريكتور اللي هو المتجه الموجهه، يعني شنو قلت لكم باللي اي مستقيم من المستوى معرف بنقطه ومتجهه موجهه. واضح؟ يعني اي droite du plan défini par un point et un vecteur directeur. متفقين؟ يعني ان فوا ملي نعطيك مثلا عندي le point A de coordonnées xa et ya et le vecteur U défini par les coordonnées alpha et bêta. يعني هادو تيكونوا des données de l'exercice، يعني تيكونوا من المعطيات ديال التمرين.
يعني ان فوا نعطيك هادو في التمرين ونقول لك عطيني اون ريبريزونطاسيون بارامتريك، مباشره غادي تمر وغادي تكتب لي على الشكل التالي بلي la représentation paramétrique de la droite D s'écrit sous la forme غادي ندير هنا الاكس وهنا الاي متفقين، وغادي نكتب هنايا الاكس ا اللي عندي في التمرين وهنا الاي ا بلس الفا et plus bêta يعني هاد الالفا والبيتا سي لي كوردوني دو U ونزيد معاهم un nombre réel K وهنا un nombre réel K avec K appartient à l'ensemble R. عندنا اللي ما كيتبدلوش في التمرين هادو، يعني اللي هما ستابل ما غاديش نبدلوهم، اللي يطلب منك نتايا هاد السؤال اللي هما الاكس والاي يعني ما تعوضهم بوالو، وكذلك عندنا هاد الكا ما تعوضها بوالو تخليها كما هي. باش نفهمو مزيان نعطيكم ان اكزومبل. سوا دي لا droite passant par le point A est dirigée par le vecteur U de coordonnées -3, 5 et la question donnait la représentation paramétrique de la droite D. يعني عطيتك مستقيم يمر من النقطة A ذات الإحداثية 2-3 وموجه بالمتجهة U ذات الإحداثية 2-3 5. وفي السؤال قلت لك عطيني لا ريبريزونطاسيون بارامتريك دو لا دروات دي. يعني كيفاش غادي نديرو لها بنفس الطريقة كيف كتشوفوا معايا هنايا في العلاقة. شنو كندير بالنسبة لا دروات دي؟ غادي نكتب اكس ايكغيك، قلت لك هادو ما كنبدلوهمش، كنكتب اكس ايكغيك. هنا عندي لي كوردوني دو ا سي 2 موان 3، نكتب 2 اي موان 3. بالنسبة لي كوردوني دو فيكتور ديريكتور ديال المتجهة الموجهة اللي هما -3 et 5 ياك، ونزيد معاهم ك ونكتب افيك ك ابارتي لونسومبل. جد بسيطة متفقين؟ وهذه اون ريبريزونطاسيون بارامتريك دو لا دروات دي. ونمرو لا 5e بارتي ايكواسيون كارتيزيان دون دروات. كيفاش غادي نلقى هاد ليكواسيون كارتيزيان دون دروات؟ مع العلم بان لا دروات دي ديفيني par un point A de coordonnées XA et YA et deux vecteurs directeurs عند واحد المتجهة موجهة اللي سميناها هي U de coordonnées alpha beta. واضح؟ كيفاش غادي نلقى هاد ليكواسيون كارتيزيان دون دروات؟ غادي نعطيكم دو ميثود. pour la première méthode تبع معايا مزيان في هاد لي دو ميثود وغادي تلقى هاد السؤال بالضروره في الفرض يقول لك ديتيرميني اون ايكواسيون كارتيزيان دون دروات. قلنا كيفاش غادي نلقى هاد ليكواسيون كارتيزيان؟ غادي ناخد واحد البوان ام سوا ام ابارتيان على دروات دي. غادي ناخد واحد النقطة ام كتنتمي للمستقيم دي، يعني فيما كانت فيما بغيتو. واضح؟ وغادي نكتب بعدا اول حاجة غادي نسولكم شنو كيتبان لكم في فيكتور ام، في لو فيكتور ام اي le vecteur U. Le vecteur AM et le vecteur U sont collinéaires مستقيميتان. هذا يعني ماذا؟ بأن لو ديتيرمينون ديالهم شنو غادي يكون؟ لو ديتيرمينون دو AM et U égale 0. هادشي اللي كنا شفنا من قبل. دابا يكفي نحسب لو ديتيرمينون entre le vecteur AM et le vecteur U. متفقين؟ شنو هو لو ديتيرمينون؟ pour le vecteur AM غادي نجي نحسبوا le vecteur AM شنو غادي يكون هو CX moins XA Y moins YA. وبالنسبة لو فيكتور U كنا عرفنا في الأول سي ألفا اي بيتا، يعني هادشي اللي عاطي. غادي نكتب هنايا CX moins XA اي Y moins YA، هنا ألفا وهنا بيتا إيكال 0. alors x moins xa fois bêta moins y moins ya fois alpha. y moins ya fois alpha. ça nous donne 0. هادشي اللي قلنا لأنهم كولينيير. ومن خلال لو ديفلوبمون ملي كندير النشر ديالي في الأخير كنلقى ليكواسيون كارتيزيان دون دروات. باش نفهمو مزيان غادي نعطيكم ان اكزومبل. شوف معايا هاد ليكزومبل هذا اللي غنخدموه.
غادي ناخدو مثلا soit D une droite passant par A. ناخدو ال A اللي هي 1 2 par exemple est dirigée par V. C'est moins 1 moins 1. قلنا كيفاش غادي نلقاو ليكواسيون كارتيزيان. شنو غادي ندير؟ غادي ناخد لو ديتيرمينون de AM et V. حيت دابا قلنا dirigé par V. هنا كان dirigé par U. Dirigé par V. Déterminant de vecteur AM et V égale à 0 حيت كولينيير. بإمكاني نكتب شنو تعطينا. بالنسبة ليا الام اللي قلنا اللي هي الاكس اللي عندها دي كوردوني سي اكس ايكغيك اللي غادي تكون الإجابة سي اكس موان 1 ديال AM et y moins 1. هادو هما لي كوردوني دو فيكتور AM et y moins 2 عفوا. Ou pour le vecteur V, c'est moins 1, c'est moins 1, 1. C'est moins 1, 1, ça nous donne 0. Donc, il me نكتب que 1 fois x moins 1, يعني كيف خديت هنا بيتا fois x moins xa, هنا ناخد 1 fois x moins 1, moins y moins 2 fois moins 1, fois moins 1 égale à 0. غادي ندير العملية ديال النشر اللي شحال تعطينا ل 1 فوا x موان 1 سي x موان 1 بطبيعة الحال موان الموان هاد الموان هادي مع هاد الموان شحال تعطينا سي بلوس. واش متفقين؟ بلوس y موان 2 بلوس y موان 2 égale à 0. Donc l'équation cartésienne de D, de la droite D, c'est si x, il y a x, plus y, moins 1, moins 2, c'est moins 3 égale à 0. Ça fait l'équation cartésienne de la droite D. C'est écrit sous la forme de ax plus by plus c. On dit d'abord la deuxième méthode. Pour la deuxième méthode, je vais pour déterminer une équation cartésienne de droite, on sait que une équation cartésienne d'une droite s'écrit sous la forme d'une droite يعني تكتب على الشكل التالي. يعني أي معادلة ديال مستقيم تكتب على الشكل التالي اللي هي ax plus by plus c égale à 0. Avec AB c'est différent que le vecteur nul. صافي يعني ميمكنش تكون أو B بجوج بهم كيساوي لنا صفر. هذا أول شرط. يعني كيفاش غادي نلقى شنو هي هاد الأ وشنو هي هاد البي وشنو هي هاد السي. يعني فوا نحدد الأ ونحدد البي ونحدد السي فأنا لقيت ليكواسيون كارتيزيان دو لا دروات يعني اللي بغيت. بالنسبة لهاد الأ و بي شنو هما؟ خصك تعرف دائما بأن لو فيكتور ديريكتور اللي هو موان بي أ. غنفهمكم مزيان. غادي نعطيك ان اكزومبل دو فيكتور ديريكتور اللي عطاك الأستاذ مثلا الأو اللي هي 2 1. هذا هو لو فيكتور ديريكتور. لا بغيت تلقى الأ والبي يعني شنو هي؟ لو فيكتور ديريكتور قلت لكم كتكتب على هذا الشكل هذا موان بي أ. يعني تكون الأ اللي هي 1 والموان بي هي 2. الموان بي هذه كاملة هي 2. دونك بي إيكال موان 2. متفقين؟ يعني مباشرة بإمكاني نكتب الأ إكس. عندنا الأ اللي هي 1 نكتب 1 فوا إكس بلوس بي شحال عندي في هذه الحالة اللي هي موان 2 فوا إيكغيك بلوس سي
plus C égale à 0. Là, tu as 1 fois x, c'est x, et moins 2 fois y, c'est moins 2y, plus C, ça nous donne 0. كيفاش غادي نلقى سي هي اللي غادي نشوفوها في ان اكزيرسيس. خليكم معايا ونمروا ليكزيرسيس. ديتيرميني l'équation cartésienne de la droite D passant par A de coordonnées 0, 2 est dirigée par U. يعني عطاتك واحد المستقيم D قلت لك خصك تلقى له شنو هي ليكواسيون كارتيزيان ديالو اللي معرف بالنقطة اللي كيمر من نقطة 0 2 ومتجهة موجهة اللي هي 1 3. واول حاجه خصني ندير هي نكتب هاد لافراز اللي قلت لكم في الاول ديال اون سي كو اون ايكواسيون كارتيزيان دون دروات سيكري سو لا فور بان معادله ديال مستقيم تكتب على الشكل التالي اللي هي ا اكس. قلنا هادشي كامل نكتبوه اللي هي ا اكس بلس بي ايكغيك بلس سي اللي كتساوي لنا 0. باش نحدد الا والبي والسي يعطيك الاو شنو هي لو فيكتور او سي ان 3. وقلنا هاد لو فيكتور ديريكتور بامكاننا نعبر عليه بطريقه واحده اخرى اللي هي موان بي اللي هي موان بي ا. دونك ا اللي هي شحال اللي هي 3 والموان بي اللي هي شحال اللي هي 1 موان بي اللي هي 1. دونك بي ايغال موان 1. غادي نغومبلاسي ا سي 3 فوا اكس بي سي موان 1 فوا y بلس سي بلس سي ايغال 0 اللي هي 3 اكس موان y بلس سي ايغال 0. بقات ليا سي كيفاش غادي نلقاها وعاطينا هاد الأ اللي المستقيم دي كيمر من نقطة أ الأ دو كوردوني 0 2. هاد الأ هي اللي نجي نعوضها هنايا حيت عارفة كتمر من هاد المستقيم. دونك تكون كتفيريفي هاد لا دغوات هادي. غنكتب اللي هي 3 اللي هي 3 اكس أ موان y أ بلس سي ايغال 0. بالنسبه لي شحال هي اكس ا شنو هو الافصول ديال النقطه ا اللي هي 0. دونك 3 فوا 0 موان y ا اللي هو الارتوب ديال ا سي موان 2 بلس سي ايغال 0. دونك 3 فوا 0 سي 0 موان 2 بلس سي ايغال 0 ياك. دونك سي ايغال 2. انا لقيت سي. وفي الاخر غادي نكتب d'où l'équation cartésienne d'une droite est 3x moins y سي شحال لقيناها سي 2 بلس 2 égale 0. دابا المطلوب منكم نتوما وغادي تاخذوا هاد المعطيات وغادي تحاولوا تخدموا بالميثود الاولى والميثود الثانيه وتلقاو نفس النتيجه بالنسبه للمثال الاول والمثال الثاني. متفقين؟ وندوزو لا سيزيام بارتي. يلا ونمروا دابا لا سيزيام بارتي بوزيسيون ريلاتيف دو دروات يعني الاوضاع النسبيه لمستقيمين. يعني اي دو دروات دو بلون يعني اي مستقيمين من المستوى بامكانهم يا اما يكونوا سون باراليل كيف كتشوفوا انا خديت هذا هو دي لا دغوات دي لا دغوات دلتا يا اما يكونوا باراليل ولا غادي يكونوا الا كان هذا دي وهذا دلتا ولا غادي يكونوا سيكوند هي متقاطعان. متفقين؟ يا اما يكونوا باراليل او بيان سيكوند اون بوين اي متقاطعين في النقطه اي. يعني امتى غادي نقول بلي دو دغوات سون باراليل وحنا عارفين بلي شاك دغوات عنده اون ايكواسيون كارتيزيان. مثلا لا دغوات دي ليكواسيون كارتيزيان ديالو غتكون حددتيها من قبل اللي هي ا اكس بلس بي y بلس سي ايغال 0. وبالنسبه لدلتا غادي تكون مثلا اللي هي ا بريم اكس بلس بي بريم y بلس سي بريم ايغال 0. يعني باش غادي نعرف واش لي دو دغوات سون باراليل او بيان سيكونت شنو غادي دير نتايا غتحسب لو ديتيرمينون ياك. يعني نحسب الديتيرمينون ديالاش غادي دير يعني كيف كتشوف معايا هنايا غادي نكتب ا بي يعني اللي كيكونوا معطيين مثلا عطيتك 2 اكس بلس 3 زي بلس 5 ايغال 0. يعني شنو غادي دير نتايا غادي دير هنا ا وهنا البي. بالنسبه في الحاله اللي عطيتك ديال 2 3 غتكتب هنا 2 ودير هنا 3. وكذلك بالنسبه لدروات دلتا غتكتب هنا ا بريم وهنا بي بريم. في حاله لقيتيها ايغال 0 غادي تقول بلي دي سي باراليل افيك دلتا. متفقين؟ وفي حالة لقيت انا ديتيرمينون دو ا بي
اي ا بريم بي بريم ديفيرون دو زيرو، شنو غادي نقول؟ بلي دي اي دلتا سون 50. ولا غادي نقول دي اي دلتا نو سون با باراليل. واش متفقين؟ انا لقيت ديتيرمينون ايكال زيرو فانها كتسالى الخدمه هنايا، ولكن الا لقيتهم باللي 50 خصني نلقى شنو هي هاد البوان اي، شنو هي هاد البوان دانترسيكسيون. وباش نلقى انا البوان دانترسيكسيون اللي غادي نشوفوها مجموعه من التمارين من بعد، يعني باش نلقى البوان دانترسيكسيون غادي تخدم على هاد السيستيم هذا، يعني على هاد النظمه هادي. شنو غادي دير؟ غادي تكتب السيستيم ديال دي، يعني تكتب ليكواسيون دو لا دغوات دي اللي غتكون هي ا اكس بلس بي ايكغيك بلس سي اللي ايكال زيرو. اي بور دلتا غادي تكون معطيه كذلك اللي هي ا بريم اكس بلس بي بريم ايكغيك بلس سي بريم ايكال زيرو. وغادي تلقى شنو هو الحل ديال هاد النظمه، شنو هو الحل ديال هاد لو سيستيم هذا. متفقين؟ وفي الاخير تلقى شنو هي الاكس مثلا ايكالا اللي ايكالا واحد الالفا، وتلقى مثلا عندنا الايكغيك اللي هي بيتا، حيت الحل النظمه دائما كتلقى الاكس والايكغيك، وهذاك هو لو بوين دانترسيكسيون اللي يكون اللي هو الفا بيتا. واش متفقين؟ بهكا نكونوا سالينا لو كور دو لا دغوات دو لو بلون. نتمنى يكون الشرح مبسط بهذه الطريقه هذه. نبغي التعاليق ديالكم تخليهم ليا حتى نتلاقاو ان شاء الله في فيديو قادم. تهلاو في راسكم، مع السلامه.